أعزائي متابعي قناة أنام البشرية، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. رجعنا لكم من جديد وشرح جديد وفيديو جديد. النهاردة إن شاء الله هنشرح الفستونة الجنب أو الجنب الفستونة، ولكن هنشرحه بطريقة صحيحة بحيث إن احنا لما نعلق الجنب ما يحتاجش مننا وقت كتير في تظبيطه، وتبقى الكسرات بتاعتنا اللي هي بتبقى في المنتصف كسرات انسيابية وتلقائية. فإن شاء الله هنجيب قطعة قماش 3 متر و20 سنتي في عرض 2 متر و80 سنتي، وهنعملها مثلث كما هو العادة في عمل أي فستون. وهنبدأ مع بعض. طبعا هنعمل المثلث هيكون فيه قطعة قماش كبيرة شوية، يعني أنا مثلا عندي 2 متر 80 تمام، في طول 3 متر 20، يبقى هيتبقى معايا 40 سنتي بعد المثلث في ناحية واحدة بس. ودلوقتي هنعرف ان شاء الله ال 40 سنتي دولت هيبقوا اني ناحية، يعني هيبقوا في الناحية اليمين ولا هيبقوا في الناحية الشمال ولا هيبقوا فين بالظبط. المهم نركز مع بعض في اخذ القياسات. هنبدأ من تحت من ال 40 سنتي اللي هم الزيادة، وهنبدأ نعلم اول علامة بعد 10 سنتي. وبعد كده هناخد 20 سنتي بعد ال10 سنتي اللي هم في الطرف من تحت، اللي هم في ناحية واحدة بس، اللي هم في ال40 سنتي الزيادة. بعد ما خدنا 10 سنتي هناخد 20 سنتي، وانتنينا ماشيين على 20 سنتي 20 سنتي لحد ما نطلع لرأس المثلث. رأس المثلث انا لو عايز اسيبه زي ما هو هسيبه، عايز اخد من فوق 10 سنتي باخد 10 سنتي من فوق. انا اشتغلت وسبته زي ما هو، ما شلتش منه حاجة. طبعا الكسرات كلها هتبقى 20 سنتي، وده هيأثر معايا على عدد الكسرات، ودي يعني مقصودة، لان انا مش محتاج كسرات كتير. دي اذواق، عايز كسرات كتير ممكن تبدأ من 15 لحد 20 سنتي، ممكن تبدأ معاك من 15 سنتي، يعني قيمة الكسرة بتبقى 15 لحد 20 سنتي. دول ال 40 سنتي الزيادة اللي معانا في الطول بيبقوا في ناحية واحدة. بعد ما قصينا او علمنا مكان الكسرات، هناخد القماش بتاعنا على مكنة الخياطة، نحط السكوتش بتاعنا اللي هو الشريط اللازق، نحطه تحت الإبرة، وبعدين نبدأ من عند رأس المثلث كما هو مشار إليه بالسهم، وهنتني أول كسرة تحت، وبعدين بناخد ال20 سنتي بتوعنا نعمل كسرة، ونراعي إن الكسرات كلها تبقى فوق بعضها. الكسرات كلها تبقى فوق بعضها، مش هنسيب تهوية من ورا. والفارق ما بين كل كسرة وكسرة ده بيتوقف على قياس الجنب او تصفية قياس الجنب قبل التعليق. يعني لو عايز مثلا، انا معايا مثلا 20 كسرة، معايا 17 مثلا كسرة. ال17 كسرة لو هسيب 3 سنتي يبقى اضرب 3 سنتي في 17 يديني المساحة على الحائط. فانا بفضل نسيب 3 سنتي حلوين او اقل من 3 سنتي. يعني الفارق ما بين الكسرة والكسرة حوالي 3 سنتي. وزي ما تعودنا في تجميع اي يعني اي شيء له شمال ويمين، بناخد القماش داخل المكنة، وبنبدأ برضو من عند رأس المثلث اللي احنا عملناه في البداية، وبنتني برضو اول كسرة، وبتتوالى معانا الكسرات واحدة ورا واحدة. ونراعي برضو ان احنا الكسرات بتاعتنا تبقى فوق بعضها، مش هنعمل تهوية في تنفيذ الموديل ده.
كسرات تبقى فوق بعضها، وده يعني بيسهل كتير في التجميع بالنسبة للمبتدئين. يعني مش هتحتاج تهوية ولا تدوش في راسك، والموديل هيطلع معاك 10/10 إن شاء الله. أنا جمعت الموديل ده على كسرات 15 وجمعته على كسرات 20، وهتشوفوا التجميعتين الاتنين ان شاء الله في اخر الفيديو. واللي عايز يعمل كسرة 15 سنتي او 17 سنتي مفيش مشكلة، ولكن هيكتر معاك الكسرات. فانا فضلت ان انا اقلل من الكسرات، لان كل الكسرة ما تبقى كبيرة، كل مساحة الكسرة ما تبقى كبيرة كل ما بقى عدد الكسرات قليل. واعتقد ان هو يعني هي اذواق يعني. ده بمجرد طبعا ما علقنا الجنب طلع بالشكل ده، مش محتاج مني غير ان انا يعني اربطه بالرباط، طبعا لو في شرابية او كده. فالكسرات لما بتبقى قليلة، الكسرة لما بتبقى كبيرة بتبقى مظبوطة عن الكسرة اللي هي الصغيرة. يعني الكسرة ال 17 تظبط عن ال 15، الكسرة ال 20 تظبط عن ال 17، لان القيمة بتاعتها بتبقى كتيرة فهي بتبقى مستريحة. وخاصة احنا اشتغلنا على الورب، فالورب مخلي الكسرة معايا انسيابية، والجنب بتاعي مش هيحتاج تظبيط كتير. وده طبعا ال 40 سنتي ناحية الشماعة، ال 40 سنتي اللي انا سبتهم عملوا لي 3 كسرات، فانا خليتهم ناحية الشماعة. ودي نفس طريقة موديل تاني، ولكن في الموديل ده بتظبط. يعني احنا لما نعلق الجنب كده هنلاقي الجنب مظبوط، الكسرات بتاعته قليلة اي نعم، لكن الانسيابية يعني ايه، انا ممكن ورا الكاميرا نظبط الكسرات لو 100 كسرة بس. طب انت كمبتدئ او انت كراجل يعني ايه خبرتك قليلة هيتعبك جدا. خليك انت كصنايعي ما تعبتش، انت بعد ما بتمشي الزبون مش هيعرف يظبط الجنب اللي فيه كسرات كتير قوي، خاصة لما تكون الكسرة بتاعته قليلة. فانت عشان تتفادى نقطة زي ديت كبر الكسرة بتاعتك. مش مهم ان الكسرات بتاعتك تبقى قليلة، ولكن المهم ان الجنب بتاعك يبقى مظبوط تمام، وهو كده على الورب مش على العدل. وطبعا الورب بيظبط اكتر بكتير جدا من اي قماش على العدل. القماشة دي على فكرة مش مكوية وفيها خطوط كتير، ومع ذلك لما علقتها كانت مظبوطة والكسرات بتاعتي نازلة. يعني هي محتاجة مكوى فعلا، والقماشة خشنة كمان يعني على فكرة، يعني مش قماشة سوفت، دي قماشة خشنة جدا. فيعني اعتقد ان لو القماشة ناعمة هيديني فينش اعلى من كده بكتير جدا. لو القماشة ناعمة ممكن اعمل الكسرة بتاعتي 17 18 سنتي، لكن في القماش الخشن ما تعملش اقل من 20 سنتي الكسرة، هتقلل معاك الكسرات لكن هتبقى مظبوطة معاك اكتر. وده الجنب اللي انا جمعته على 15 سنتي، يعني الكسرة بتاعته على 15 سنتي. في كسرات كتير، فاللي حابب يعمل كسرات كتير يعمل الكسرات بتاعته على 15 سنتي. واللي حابب يعني يقتصد وتبقى حاجة صغيرة كده وحاجة يعني لذيذة كده خفيفة، مش مهم كسرات كتير ولكن الجنب يبقى مظبوط، كبر الكسرة شوية. ده جنب نفس القماشة برضو على فكرة، بس أنا حبيت أجمعه لحضراتكم على 15 سنتي عشان أكتر الكسرات بتاعته. بس أنا من وجهة نظري إن الكسرات القليلة اللي في الجنب التاني أشيك من الكسرات الكتير اللي موجودة في الجنب ده. وكمان الجنب ده يحتاج تظبيط كتير جدا، يعني حضراتكم شفتوا لما أنا علقت الجنب الأولاني اللي فيه كسرات قليلة، اللي أنا عامل الكسرة بتاعته على 20 سنتي تقريبا ما احتاجش مني تظبيط، يا دوب عملت الرباط بتاعي وكل حاجة مظبوطة. اما ده فيه كسرات كتير، مش بقى موضوع كسرات كتير، يعني قيمة الكسرة لما بتبقى صغيرة بتتعب في تظبيط الكسرات، لكن الكسرة لما تبقى مستريحة واخدة يعني قيمة كبيرة فبتريح في تظبيط الكسرات، فبالتالي هتريحك وهتريح الزبون بعد انت ما تمشي.
ده الجنب بعد اللي هو معمول على 15 سنتي. وطبعا اكيد هيبقى فيه مقارنة. آه، اكيد هيبقى فيه مقارنة ما بين الجنب اللي متجمع على 15 سنتي والجنب اللي متجمع على 20 سنتي. فسيبولي